السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله لقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكون ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله فغنشارك معكم هذا الكيك هذا اللي كيجي زوين ولذيذ في نفس الوقت، فكنتمنى ان الاعجاب ديالكم. وهنا كنبغي نشكر جميع المتتبعين ديال القناه. كنا كنتمنى لكم فرجه ممتعه. ودابا ان شاء الله ندوزو مع الطريقه والمقادير ديال هاد الوصفه هذه اولا ديال هذا الكيك. هنا كما كتشوفوا عندي هنا 3 البيضات، عندي كيس ديال الفلان صغير ديال بالنكهه ديال الفاني، عندي كاس العنبه عامر ديال السكر، عندي كاس لاروب ديال الزيت، عندي هنايا شويه ديال الشوكولاط دي بيبيت شوكولا في البيض، وعندي هنا 2 معالق كبار ديال اللوز، وعندي طرف ديال القرعه حمراء، وعندي هنايا تقريبا عندنا واحد 250 غرام ديال الدقيق، ولكن غادي ندير 2 كيسان. هنايا عندي خميره ديال 16 غرام، اولا ممكن ديروا ديك الحمراء بجوج ديال يعني جوجات. وهنا عندي كيس ديال الفاني. هنا اول حاجه انا غادي نحكها، عاد غادي نطحنها لانه ما عنديش انا الماكينه اللي كطحن ليا مزيان، فغنضطر نحك عاد غادي نطحنها. وانتم غادي تطحنوها ديريكت هكا، اللي عنده هذا الطحانه فراه غيطحنها ديريكت. هنايا كما كتشوفوا انا غادي نعاود نطحنها بهذا مزيان حيت بغيتها تنيل ليا مزيان. فبالنسبه لهاد الكيك هذا، الناس اللي عندهم وليداتهم ما تياكلوش لهم القرعه، فبهذه الطريقه هذه راه ياكلوها يعني بلا ما يحسوا بها. هنايا كما كتشوفوا كنطحنت هذيك القرعه، ومن بعد غنزيد ليها الزيت وغنبقى نطحن فيها مزيان تطحن لي حتى كتنيل، ما كيبقاوش فيها دوك الخيوطه ديالها باش ما كتبقاش باينه. انا كنتمنى انكم تتابعوا لا فيديو حتى الاخر، لانه بعض المرات كنسى شي حاجه ما كنحطهاش وكنعاود نضيفها في الوسط ديال لا فيديو. انا هنا في الطحين ما سرعتش الفيديو باش تشوفوا الشكل ديالها كيفاش دايره، فكانت هي على هذا الشكل هذا من بعد ما طحنتها مزيان. هنا كناخذوا 3 البيضات كنديروا في شي اناء، كنضيف لهم واحد شويه الملحه، هنايا كنضيف هذاك البيض كنخدمو مزيان. هنا غادي نزيد واحد الكيس ديال الفاني ديال السكر الفاني، وهنا غنبدا نضيف السكر وهنا كنطرب. غادي نبقى نطرب حتى غيتبدل لي اللون ديالو. انا غادي نزيد معلقه كبيره ديال الخل، هنايا غادي نضيف القرعه اللي طحنتها مع الزيت، يعني كنضيف شويه بشويه في نفس الوقت انا كنطرب. هنا غادي نزيد داك الكيس ديال الفلون ديال الفاني، وهنا غادي نضيف اللوز 2 معالق كبار ديال اللوز مطحون ولا بودره اللوز. وهنايا غادي نضيف القشره ديال البرتقال، فهادي كتبقى اختياريه، اللي بغى يضيفها يضيفها، اللي ما بغاش بلاش، ولكن هي راه كتجي زوينه مع القرعه.
هنا غادي نضيف الكاس الاول ديال الطحين وغادي نبدا نخلط مزيان. من بعد غادي نضيف الكاس الثاني، وهنا غادي نزيد الخميره. بعد هنا غادي نخلط مزيان. بعد هنا كناخذوا المول وكندهنوه. هنا كما كتشوفوا دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق صافي. من بعد هنا راني انا هنا كنت نسيت داك البيبي الشوكولا ما درتهاش في الاول، فهنا من بعد درتها في الاخر من الفوق، ولكن نتوما ديروها كاملين تكونوا كملتوا الخلاط فحاولوا ديروها في الوسط. المهم معليش، فانا المهم درت خديت الكيردون فكنحاول انني كندخلها شويه كالداخل باش تدخل ليا لداخل. فانا الغرض ديالي بانها تكون لداخل ما تكونش على برا. صافي من بعد كندخلها الفران. المهم بالنسبه للفران داز معايا تقريبا 40 دقيقه. وهنايا كما كتشوفوا كم بعد ما طابت هنا حيت باقا سخونه غادي نخليها حتى غادي تبرد. صافي انا من بعد ما بردت فهنا كانت عندي شويه ديال لا كريم باتيسير درتو ليها مع كانت ديال الفاني وزدتو لها. هنا من الفوق زدت لها شويه ديال الكراميل. فالمهم هذا الزين هذا كيبقى اختياري، فممكن ديروا لها لاصوص ديال يعني ديال الشوكولا اولا تقدروا ديروا لها غير هكا. المهم اولا تقدروا تخليوها ديروا لها غير سكر كلاصي. فالمهم هادشي كيبقى اختياري بالنسبه للتزيين. فانا بالنسبه لي كانت عندي الكريمه كانت عندي ولا هذا الكراميل كاين عندي فقلت نديرهم ليها علاش لا. صافي من بعد هنا زينتها بالشوكولاته ابيض يعني محكوك من الجناب كما كتشوفوا بهذا الشكل هذا. وكانت هذا هو الكيك كما كتشوفوا ديال القرعه الحمراء اللي كيجي زوين ولذيذ في نفس الوقت. فكنتمنى لنا الاعجاب ديالكم. وهنايا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب. ويمكن العاده دائما كنتمنى التوفيق للجميع وكنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.